الفيديو شوية طويل، شغل ديرها في البلازما وديرها قدامك وحط خروفك قابله، غادي يتقطع وتتمتع وغادي يخرج لك تاع كيما شفته كيما يخرج لك. شغل تبع étape par étape، ما تقلقش وصاي. السلام عليكم. ها شفتها سهلة مهله، ما تكوب شريو شوي غير سي تروا. خوتنا وحبابنا وتاوعنا وغاشينا هاري. قبل ما نبدو الفيديو غادي نقدم لكم واحد النصيحة. شغل هاد النصيحة غير يعمل بها وصاي، ما كاش كيش. شو قبل كي تذبح الخروف تاعك، اهل الحمان هذوليا صاي باش ما يخسر لكش وكاع، يرفده دي عندك. المهم ربح الملاحة مع ال boucher هذوليا، مخلص عليه قهوة، تهلا فيه، خلص عليه حشارك، فاهم؟ المهم تهلا فيه، من بعد غادي ترجع ربح له المليحه باش كي تذبح خروفك ديه يحطها لك في ال chambre froide باش ما يخسرش. خاطر اغلب الناس اللي يخسر لهم اللحم يقول لك الماكلة، ما الماكلة هي خاطي الماكلة، الحمان صاي. كي يكون الحمان اللحم بالخف يخسر. تما maximum تخليها وسنة ولا هذا العام ان شاء الله الصلاة راهي بكري، تما 6:30، 7، 7:10، ولا قولوا كاع تذبحها 8 ولا 8، 9، يضربها شوية برد الحال، غير ينشف شوية اديه ال boucher، ولا عندك climatiseur شعل climatiseur وعلقه باش يدير له بورسه ولا يعرق يخسر ولا تاع تخيسه. بسم الله الساعة على بركة الله. بسم الله. التقطاع تاع العيد غادي ندير لكم واحد زوج فيديو ولا المهم غادي كل يوم ندير لكم نصيحة ان شاء الله باذن الله. اتكل على الله الساعة. نورو لهم كنا نقول les bavettes. اطلق اطلق الساعة. اشرح لهم. هادو الفلونشيات هاهم هنا. شو هادو كي تقلعهم يساعدك الخروف في التقطاع ما يغبنكش. شوف هادو ديرهم تنجم تعمرهم بالكفته وتفيسليهم بالخيط وتدمرهم في الكوشة يطيبوا. صحيح دوك نزيدو نوريكم ثاني يجوا بزاف صوالح هذا. بسم الله على بركة الله. شوف اقلع الكلوه هذه هي. شوف نقي الشحم هذا ها ولا. شوف الخروف مادام تنقي، احنا علاه اللحم عندنا تلقاه مريقل، احنا نقوا اللحم مليح. صاي هادو تقلع هاد الشوائب كيما نقولوا احنا يساعدوك في التقطاع. بسم الله على بركة الله. هذا كاين هنا ال côte. شوف شوف اسمح لي نوري لهم السايح. شوف هنا ال côte هذه، هاي لهنا côte. كي تكمل ال côte حط الخدمي هنا واضرب direct، اضرب شو السايح داك نفهمك علاه تضرب ثم direct، ثم باش تخرج في العلفه صاي باش تقرا direct. اطلقها تود السايح. جهة الزوجة ثاني. صاي هنا شوف ضربه واحدة، وهذا خروف خشينه خشنا شوية باش مش كيما العام اللي فات. ها اللهم بارك. راك تشوف ما تستعملش كاع الشفرة، حط شو هذا زيد كاع عندنا، اعطيني هذا السيف. هيا زيد شو كمل لهم يفهموا غير بشوية السايح. كاين هنا واحد العلفه غادي هي التالية. شي علفه شوف تبعني السايح في الخدمة يخدم بصح في التفهم. شوف تبع جيكو هنا، ضرب يدك يدك تمشى. هاي لا كي طيح يدك هنا، هاي شوف هنا غادي تلقى يدك، كي طيح هنا اضرب هنا بالخدمة. هي عندك باش فاش تخرج في العلفه direct. هاي شوف شوف هنا اضرب السياح الاخرى مليح حل. لا اي اضرب، روح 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 السياح شوية الكاميرا. شوف هذا ال filet ها هو، شوف filet تاع الخروف بسم الله ما شاء الله. زيد اضرب لنا جوا والشوائب هذو toujours. نقي الخروف، نقي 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 السايح، اضرب غير الفوق رقعت كاع اللحم. ياه اطلق. غنضربوا لهم الجيكو على اون. اهربي. نورو لهم دروك تاع الجيكو حسين. واه شوف ها ولا هذا، اعطيني تشوف خذ مسايح. شوف حنا غادي ندير لكم واحد اللقطة مليحة. ضرب الها ولا هنايا، شوف وين يكمل هاد الدويره هنا، ضرب هنايا. ها شوف ها ها ولا غادي تخرج في المخ تاع ما كبرت يا ماني شط ولا مازال راني مليح. اقلع شو السوري سايح، اقلع السوري. السوري دانيو هاي لا. واه فاهمهم ثم شكاين. هاي شوف غادي شوف شوف لا شوف شوف دير هاك دير هاك. هاي غادي تلقى هنا الجو. ها هيا اضرب هنايا باش تخرج السوري. صاي وين كاين العظم مع العظم المفصل كما بكري كانوا يقطعوا غير صحاب بكري الشوابين وكاع يعرفوا هذه الاخرى، كانوا يتبعوا غير المفاصل، يقطعوا اللحم بالمفاصل. خدمي قلت له سن الساعة الخدمي ما بغاش. هيا شوف هذه هبره، هاي هذه خليها وتاع بروشات، وهذاك نزيدو نفهموه. زيد السوري دانيو، السوري دانيو هذه هاي اضرب هنا. المهم السنة ما غادي يخسر لا دراهم لا والو، السنة معانا غادي تقطع كبشك باطل. زيد هاك تشوف السايح قلع عليه les épaules والرقبة détail اللي تشوف فهمهم غير بشوية. صاي هذا خليه هنا. هذا. هذا تاع نسيبتك صاي. الا ما عندكش نسيبتك اللي باغي يتزوج، راك عارف كل عام ما عندك gigot. هذه خفف، ارفد ارفد المراة واختك من المصروف، والسنة gigot راه بعرام تاع دراهم. épaule. شوالا؟ ال gigot بايدي سوس. هاي لا épaule هنا. واه. تبع غير صفاك. شحال دير هنا؟ كاين قرويشه. صحيح، هاي اللهم بارك. نزيدهم épaule الزوجه. اختف. فهموا غير épaule بشوية. الاولى والزوجة غير كيف كيف. هاي اللي يطلعوها هكا. شوف شوف، هي اضرب اضرب الساحر، روح خدم خدم. شوف، كاين واحد ال vide تبعه، غادي تلقى واحد ال vide، قعد تبع في الخوا، ها vide، غادي تلقى ال vide هنا الخوا. ما تضربش غير اللحم لا هنا ني هنا، تبع غير هذا ال vide. ها ها، تمشي قادر بصبعك، ها تجبد هكا تمشي، ها شوف فيه، اضرب السير. كنت ما يدعي لهم. اضرب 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 اضرب، هاي باش ما تخسرش les côtes، خاطر كي تدي هذا اللحم، هذا اللحم كون تقيسه هنا les côtes يخرجوا لك ناقصين، ما يخرجش فيهم اللحم بزاف. هاي الرقبه. الرقبة هنا. شو الرقبة هنايا؟ شوف هاي هذوك les côtes وين يكملوا les côtes هنا اضرب direct، هي تخرج لك تخرج toujours في المفصل. ما يمسوا بيدهم. ايوا. حبه تاع ال côte. هاي وين تكمل؟ هاي ال côte ال côte. الثالث. شوف فيها هاري، هاي تبان هنا وين تكمل هاي ال côte. الهاري هنا. نضربوا ال côte. هي يخرج عندك وين يخرج؟ يخرج. في المفصل، يضرب هنا يخرج في المفصل. ها شتا سهلة مهله، ما تستعملش ما كاع تتعبش راسك. لحد الان مازال ما استعملناش كاع الشفرة. السايح اسمح لي شو السايح، ها السايح شوية الخدمي قلت له سن ما سنش، شنو باغي نديروا له دروك؟ هذا راه حافي خدميه، هذا كون جا الخدمي مريقل كاع ما ها. عندي. الطريقة تاع الشق هذه هي مربط الفرس، هذا هو الصح. شوف اللي ما يعرفش يشق يجيب عود يكون طويل، مش كيما هذا. حنا هذا غادي غير شغل نديرو لكم به، يديره هنا. هاي كاين هذه الثقبه هاي هنايا، يدخل هذا هنا هيا ويقضبه هنايا ويبدا يتبع فيه، يشوف فيه هنا. صاي شق شو ساعة. ها حبس دقيقه، حبس، قدم لي هنا هاري، شوف فيه، ها شوف فيه، هيا يبدا يتبع فيه، يبدا يهود مع في غرده، ما يتقلق ما والو. حنا رانا شوية نلعبوا خفيف، نقولوا الانسان راه موالف. هيا وجيب اللي راه بياكل اللحم وكاع يشد معاك كيما هاك، صاي ما تخدمش وحدك. سهلة ما هذه ماشي لا سهله، اقل من سهله، غير شوية الانسان يكون courageux وما يخافش وصاي. هاي ها هو العود، شوف ها شدها ولا ما شدهاش؟ شغل كي يقعد العود يبان لك تبعه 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 تبعه، هذه تروح مع المخ صاي. اي. كيما ليكو. carré. يعني تاع وري لهم carré في شوف. اللي يبغي يجي. carré هذا يجي كوشة، هاو خليه كيما راه، ما تخربش كاع فيه، جيبه هنا زبط يخرج انت درست. انا مجديكم الفوق. ما تامنش، زيد سايح قلع لنا شي شوية القص، واه قلع القص هذا شوف. كبروا لهم شوية ولا؟ كيما يبغي هذا. شوف اللي يبغي les côtes طوال يضرب القص هنا، اللي يبغيهم شوية قصار يضربه هنا، كل واحد وكي يبغي les côtes. c'est-à-dire تو حنا نخدموهم شوية طوال les côtes، حنا نضربوا القص هنا. ها هو شو انت تبغي تضربها كيما هاك، ها كاع moyen باش les côtes ما يغبنوش التقطاع. هذا ها هو، هذا يجي مرقه صاي، يجي شوربة ها، ولا يضربها تسمو كيما هاك، ها ها ولا اي تبغي ديرها مرقه، تبغي فاني ديرها كوشة فاني يجي مليحة، جيبها مع هذا وحنا ندبروا لساننا. اضرب لنا شو les côtes. حبات les côtes. واه في العيد ان شاء الله غادي نطيبوا كوشة، donc نديروا لهم فيديو مفصل. صاي غادي نطيبوا في الكوشة وفي المردوم ان شاء الله باذن الله. les côtes كيش درت؟ côte. شي تبعوا فهمهم غير بشوية. شوف côte كي داير، شوف اطلق لي سايح، قطع قطع سايح قطع، انا ندبر. شوف côte كي تخرج، شوف هي الاولى سن الخدمي السايح، ماشي سن الخدمي مليح، اضرب السايح. شوف côte هايل، قضب هنايا ها هو بيدك وين دخلنا ال vide، هذا ال vide، شوف ال vide، في ال vide شو ما تضربش هاك، تبع ال vide وين يتمشى يتمشى، تخرج في ال côte نيشان، اضرب شو سايح. كاين اللي يجبدها عندك côte normal. واه تبع غير ال vide. هادو les côtes découvertes، هادو اللي يجوا تحت l'épaule. صاي. سلامة الله. زيد دروك نضربوا les côtes filets، هادو احسن ما في الخروف. هادو بنه طراوه كاع صوالح. بسم الله سير. هلا مريقلين. هادو طريقه نفسها، تبغي تخدمهم entre deux، اضرب شو حبه entre deux سايح. يفهمهم كيش حديت. هادو يجوا زوج حبات في رحبه direct، تضرب شو دوك نزيدو نفهمهم. هذه صحيح، هو toujours يتبع المفصل، فاهم؟ شو هاي هذه entre deux على جوج، تشوف هاي. لا تبغي تشقها تاني، شق شو سايح على زوج، واه شقها واه. شقي كيما ال carré. واه كيما carré toujours. هاي الطريقة السهلة هذه. هاي هاي شوف هذا ال vide طلقه هنا يهود، قضبه بجهة واضرب هاي باش ما يغبنك. هاي هكا هاري هكا غادي نخدموا les noisettes. صاي هذه تبغي تقلعها الا ما تعرفش تغبنك، بصح كيما حنا نخلوها خاطر تجي شابه في الطياب. déjà رانا منقصين منها. هاي تحط هكا تضرب هاي، ايوا بدات تقطع هذو les noisettes، تضرب شو ساهل les noisettes باينة في هنا. ال vide. لا هنا يضرب هنا مكان لا لا، vide هنا لا والو. normal، هنا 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 شوف هنا تبغي تخدمهم غلاط، تبغي تخدم رقاق انت تحكم. صاي هاري هنا المهم تضرب كيما الاخرو تخدمهم، تبغي تخدم رقاق رقاق، تبغي اللي تخدم بغى شي غلاط. يدير الطياب. متراتب الخدمة يولي. والله ما سمحت. هي ضربه واحدة. ما كانش الماء، كاين ليمونات لا غيدوا ليمونات. لازم ما كانش واحد. شوف هادو les noisettes هاهما شاي شو كي يخرجوا لي. هي كاين اللي نوريكم واحد الطريقة ثاني شابه تاع les noisettes باش تلاخرهم. ها تقضب هنا هنا زير واضرب هاي هاي. وهي الشفرة كي تبغي تخدم بها اللي يكون ما يعرفش يخدم بالشفره، صاي يقعد ما يديرش كيما كيضرب باش ما يطيحش هنا ولا يضرب هنا، يقعد يمشي غير هاي. ها هذا سايسها غير هاي، هذا اللي ما يعرفش فاهم. هاي هذا تقطع واحد تاع واحد عاد جديد يضرب غير تما غير تما غير تما يسيي باش يجيب ال noisettes هاي. يتمتع بالخروف. لا يقطع في غرضه parce que ماش انسان professionnel، راه انسان عاد. شنو نزيدو؟ شنو نزيدو؟ الرقبه قلع لها الاخرين. الرقبة نقوها هنا. واه هذه تاع الطعام. هذو كاع تسحقهم، هذو تخدم بهم brochette ولا دير بهم شي حاجة ولا ديهم مع الهبره طحنهم مع كفته ثاني يخرجوا fort واحد البنه. الرقبة. الرقبة تبغي تخدمها غليظة، تبغي تخدمها رقيقه، شوف انت وما كاين اللي يبغي يديرها كوشة، كاين اللي كل واحد شي يبغي يديرها. حنا نضربوها moyen صاي سايح تخدم ال moyen. نخدموا moyen. ها خير الامور اوسطوها. الرقبة كان صح. هاي شوف هاي للرقبه بسم الله ما شاء الله. حنا خدمناها moyen ما غليظة في سعر عادي صاي، حنا ما غلطنا ما رققنا. دوك نروحوا لل brochette. دروك نروحوا لل brochette. هذا ال morceau اللي قلعناه من gigot، هذه la partie هاي شوف هذه هاي هذه la partie هنا هاي صاي. هذه تجي souris d'agneau و la selle هذه صاي ديسي هذه سايح. هذه عندك العظم تما. هذه سهلة. شوف كاع اللي ما يعرفش يديسي ما غادي يقعد يلاخر. هاي يضرب كاع هنا هاي، خلي شوية اللحم في العظم هذا معليش عادي normal. ها خلي فيه العظم هذا من بعد دير به المرقه صاي، طلقه في الحريره ولا في الشوربة ولا باش ما تخدمش خدمة تاع boucher تقعد تتبع في الاخر وتكرطوا منه. ساهل désossage. سهلة كاع نعطوها. صحيت. لا احنا ماناش نعلموا في البواشة. السلام ورحمة الله. احنا ماناش نعلموا في البواشة، احنا نعلموا اللي ما يعرفوش نوريهم كي يقطع خروفه وكي يريقل صوالحه. صاي c'est bon روح اختي معليش. لا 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 معليش. ايوا هادو خليهم تاع دير بهم مرقه، دير ما فيهم اللحم هاهم. هذا اللي ما يعرفش احنا هذا ونقلعوه احنا كلشي نخدموا brochette. ما رحنا والو. ها ايوا لا دروك كون تروح لهم بالطريقة تاع واحد boucher professionnel، لا ما احنا خصنا واحد انسان كاع ما يعرفش يتعلم، même يخرج لك عوج هنا ولا ناقص شوية ولا ماشي problème، خاطر غادي طيبة ما غاديش تزوقه ولا صاي. اضرب شو ساعة كيما احنا اللي قلنا نخرجوا niveau واحد كيما انت normal. mais. ها ولا هذا تقطع كيما هكا morceau يات. ها ولا بسم الله. احنا نكبروا، احنا brochette، تبغي تصغر صغر، تبغي ثاني دير moyen دير. ها احنا brochette تاعنا ها صاي. اللي نخدمها بحال. زيد بسم الله ما شاء الله. صح هادو كاع c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon. شا باقي لنا؟ ايه باقي لنا les épaules، les épaules، les épaules. قطع، شد اضرب هذه تقلعها. هذه كيما ال souris d'agneau كي يعيطوا لها هذه. هربت. لا ماشي هربت، ما هربتش. يد مسعوده. يد مسعودة. ها. souris d'agneau مسعودة. لا يد مسعوده تاع باتنا على وكاع. المفصل، إيه؟ لا هاي لا، هنا شو اضربها هنا باش يخرج فيها شوية اللحم. هذه كي تضربها في المفصل ما يجيش فيها اللحم بزاف. هذه اضربها هنا، هاي اضربها هنا شوف. صحيح هاي لا بسم الله ما شاء الله. شوف هذه مع ال souris طاجين تاع وقته. شنو نزيدوهم هنا؟ زيد هذه قطعها اضرب اللوحة. وهاي لا، شوف هذه كيما هذه، ها l'épaule، هاي لا هذه l'épaule تبغي ثاني تجيبها الزط. انا نعرف غير كوشة، انا انسان نعرف كوشة، نعرف مردوم. السلام عليكم. تبغي تضربها مردوم ثاني تجي fort، هذه مردوم. تبغي ثاني تقطعها خويا كيما هكا، الا راك باغي تدس شوية اللحم الحية كاين اللي ماشي كاع الناس تنجم تضيع خوك. ها ولا تقطعها morceau يات بعد تسيباريهم كيما هكا. ها هما ال morceau يات تاوعك، هيا دير في bourse ات وتدس على روحك. اللي يبغي يدس اللحم يدس normal. صاي مع السنة شوية الغلا، الله يحسن عون كل واحد. زيد ال gigot، هذا gigot ورينا لكم التقطاع تاعها كي داير c'est bon. هذه l'aisselle، هذه l'aisselle تبغي تقطعها morceau يات تاع طياب، تبغي تطرونشيها des tranches، تبغي تطرونشيها des tranches، تطرونشيها كيما كان les tranches، تطرونشيها ثاني تجي شابه، تجي شوا ولا تجي حاجة ولا كيما steak gigot. صاي الخوت هكا رانا كملنا، ومازال نزيدكم فيديو واحد اخر ان شاء الله، وغادي نديروا كل يوم نصيحة ان شاء الله باذن الله. صاي غادي نوريكم les brochettes بزاف صوالح ان شاء الله. ايوا تبعونا وبارطاجوا الفيديو باش يوصل كاع الناس. الله يوفق الجميع، يبارك في الجميع. زيد قول لهم كلمة ساهل. مرحبا بك، تعيدوا بالصحة. ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم. قطع. ساعة اونت ما نجمش الكاميرا ساعة. السلام عليكم. الفيديو شوية طويل، شحال ديرها في البلازما وديرها قدامك وحط خروفك قابله، هادي تقطع وتتمتع وغادي يخرج لك تاع كيما شته كيما يخرج لك. شحال تبع étape par étape، ما تقلقش وصاي. السلام عليكم.